اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أصبحنا وأصبح الملك لله. هاي من الصبح هسه بلشنا رمي من ثلاثة بشيلة، ذن كسريتي شيلة واحدة رمت. شيج بعد الظلام، بعده هنا بدينا رمي. وهاي الثانية. خير الظلام عاد الدنيا يعني. تونا بلشنا. الولد سيد بدر، سيد وافق، وابو قاسم، بيت الصفحة. يا الله، اللهم صل على محمد. هاي أول شيلة صاح علي بقى، صاح علي سيد واثق جناك. لأن أنا الضلع قصب هذا ما أشوف منه. يلا تحياتي. هذا زوج مال شيج هذا. ما لحقت عليه، خوش جاي بس طاحن والله. مسافة بعيدة كلش. شفت المسافة؟ البلاستيك يجي مسافة تخبل. جابتهن الروسي. شوف الروسي هسه هذا مقلع، شوف وين واصل الماء. هاي واحدة بهاي الصفحة، يعني مسافة الله شاهد خيالية، وجابت هنا الروسي. هذا مقلع ولدنا قاعدين بذيك الصفحة، قاعدين مطشاشة. خوش اجتهم شيجة. هاي واحدة ظالة من واحدة عدلة. شوف الصجمة وين جايتها؟ الصجمة جايتها براسها، والله عدلة. شوف الصجمة وين جايتها. شوف النوشة وين، ليش النوشة مسافة تخبط. شوف الصجمة وين. هاي الثانية. يلا هذا كله تو يعني مطير مال السنة، يعني ما هو مال العام. شوف يلا تحياتي. ليش النوشة؟ خلينا نباشر نشوف شنو يجي بعد. هذا المكان تجي بيه بس يجي حر، لان شنو تو فايض، تو طاق الماي، الشيجة تحبس مكانها. شوفوا رميتها مسافة بعيدة. شنو جاي الصجمة؟ خل اراويكم هاي البريد. يعني شوفوا نقر فايضات، بس هاي نقرا منه، وهاي وهسه احنا بلشنا. يلا شاهد استمتع، تحياتنا. شوف شنو بالله الوضع. تبين الغوص يعني. هاي الشيحة الاثنين هناك طحن مصوبات. هاي الغوصية مسافة حلوة. اثنين طحن عندي هناك، اروح اجيب هنا واجيب. بس هاي فايضة يعني، ماكو ماي قليل. شيجة تحب هيجي اماكن غوصية. لا هذا مقلع حس. نشوفه قوية بالغط. التغط التعب. ترى كلها قاع، شوفوا هاي كلها صحراء. طيارة وين تروح؟ تجي لهذا الماي. بعدنا مباشرين. منا يجي قام. يلا تحياتنا. شلون شيله؟ هاي العيون المتابعين، هاي الشيله. رايحة بنص القصة بس حرامات تروح، نطب عليها ونجيبها، ما نخلي طيرة تروح. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحلى مرقد غوص بنص الهور. بعدي توها. شوفوا. وين؟ نص الهورة. الولد نايمين، قلت لهم خل اكمل السوب والغوص لهم وقعدهم. شوف شوف الطبخ شحالاته. هذا الغوصي من الطبخة، شوفوا ها. نكمل بعد شوي ان شاء الله الطبخ، راح اراويكم. تحياتنا، شلون قاعدة النرجيلة بصفحة والشيجة جاي تمر منا، الشيجة والغوصية. هاي الحرة، شوفوها، هاي الحرة تفتر، حرة ثخينة مو شلون ما كان يعني. شوف شوف ثخينها، شوف. لا يجيب هذا الطشاش يحط، بس احنا بعدنا هسه ما نرمي، هسه شوي نطول نكمل غدا ونستراح ونطب لها. طيرة موجودة خير من الله. مكان خالي اللي بقلبه، شوف. اويلي. اي خلها هنا. شوف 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 الحر. يقول ما تطبخون بالهور. بيع بيع. شلون والله ما نطبخ بالهور؟ بيع بيع. هاي وهذا بعد اثنين بنظل. اللهم صل على محمد. طرشي جبنه؟ لا ما جايبين طرشي. والله فريق بس من يومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه حاليا بدا الرمي، هسه رمي غوصي. هذا اللعاب، شوفوا حبايب، ان شاء الله راح نتوكل نرمي غوصي ونشوف شنو اللي جوا يا روي، شنو الموجود. حياه الله. شوف الاجواء، شوف النوشة. الجهاز غير محلي. يلا تحياتنا، شاهد واستمتع. هسه حاليا اجت هاي غوصية. لا اللهم صل على محمد. هذا الغوصي. هاي الثانية. نعم بخير. بعدنا مستمرين، راح نروح لغير مكان. اكو مكان بيه شيجة، شاهد ذاك المكان. تحياتنا. راحوا احنا شنو اليوم؟ نصيد خضيريه بالصيف، بالصيف. الله اكبر. واحد صدناه يوم 22/6. والثاني اليوم 28/7. شوف شوف شوف. بالصيف. بالصيف. عمي شنو انتم؟ هاي العلاقه بها كشمش. هذا كله كشمش. كشمش كشمش. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد. والخير بعد ليه قدام. جو يخبل جو.